السلام عليكم المشاهدين، دايرين لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نحضر معكم طويجين. عندي هنايا بصله، مطيشه، ثومه، قرعه خضراء، خيزو، دجاج. البنات، هنايا الراس ونردو طويجين الغدا ان شاء الله. شوفوا المشاهدين، الخضرة راه مغسوله، كلشي مغسول، غنقطع. غنقطعو البصله ديالنا، ما شفتش هذيك القطاعه. هادي راه خوتي غدا الزربان، على حسب انا باقا غادي نمشي للسبيطار ندير الدراري ان شاء الله mais ياكلو. كنت ذكرت لكم في داك واحد الفيديو بلا راجلي غيفتح. وصل الوقت المشاهدين، اوليداتي، يا بنياتي، اخوتي، كاع كل من شاهدني، قلت انايا نرد هاد الطويجين وخوتي نهضر معاكم نيت. هذا واحد الفيديو كنت حطيت قلت لكم راجلي غيفتح. دابا خوتي عاد وصلت ليه الوقت ديالو، ودابا غادي نرد الغديوه ديال الدراري، وان شاء الله غادي نمشي للمريفي. راه وصلته هوايا وقالوا لي سنينا شي وراق. ايوا صافي، راه داير التحاليل من قبل والراديو، وكنا خلينا نوامر ديالنا. دابا عاد حان الوقت عيطوا لينا، لا عيطوا لينا خوتي، قالك راه غيدير العملية. ايوا هادشي اللي عطا الله. قالك راه غادي يدير العملية. قلت انا اش غادي ندير دابا؟ ندير الغدا ديال الدراري بعدا، وعاد غادي نمشي ان شاء الله. دخل نهار الخميس، نهار الخميس البنات، وهذا تنصور معاكم اليوم راه الجمعة ان شاء الله. غندير غير الغدا للدراري، راه دابا شي 9، دابا غندير ان شاء الله الغدا للدراري وغادي نخرج بالسربه. ما درتش ليهم الكسكسو، غندير لهم طويجين هذا، ما نخليش الدراري هكايا بلا غدا. ماكلة الزرقاء خوتي ما عرفوا باش يجيو. ايوا هانتوما خوتي معايا والمشاهدين، رانا تالفه. قبلوا على امكم خديجة ولا خاصكم كيما هي، راه ما حيتي للدار، ما حيتي للدراري، ما حيتي والله خوتي. هادشي اللي قسم الله. دابا غادي نلقم، غادي ندير، درت البزار، درت الدجاج، درت البصله، درت سكينجبير، درت البزار، التحميره ها هي باقا في يدي. غادي نزيد نلقم هاد الطواجن مزيان ونخلي لهم غديواتهم. يلا فخرقهم ما كاينش، معليش تنجيبو. عندي ما ندير اخوتي، الصفر هو كلشي. خليتي الدراري هنايا بلا غدا، شوف واش غيديروا لي العملية اليوم. قلت انا نطواجي للدراري، نخلي لهم غداهم انا رديتو صافي اخوتي. ندوز نجيب البطيطه، يا خوتي والله الا راه مقلوب. داك الوقت اللي صورت معاكم قالوا راه غادي يفتح. دابا من مشينا قالوا لك لا، خليو غنوامركم، دو نمرة الراجل. صافي بقى شي 15 يوم عاد عيطوا ليه. ايوا مشينا الخميس واليوم راه الجمعه، باش نصور لكم اخوتي هذا الفيديو. انا ما غندير لا غدا، ما غاديش ندير يا ربي الكسكسو، وسمحوا لي الا غلطت شي كلمه. خلي الدراري غداهم صافي ونمشي. ها التمر البطاطا بسوتها ودايره 140 البنات. نقول يا خديجه راه قلبنا تسوس، ما بقى غير والله يا وليداتي. لا اش غنقول لكم، خديجه راه صافي حيت من هنايا، ما حيتي الدراري الصغار ولاد بنتي، ما حيتي نجري في السبيطار، ما حيتي نمشي لماريفي. السبيطار هو ماريفي البنات، ماشي سبيطار الحومه، سبيطار ديال الدوله. وهادوك الدروج طلعي هبطي، سني هاد الورقه، جيبي هاد la mutuelle عمري. ولكن الحمد لله خوتي على كل حال. تقولي صافي راه كملت الوراق، كملت التحاليل، تقول لك لا سيري ديري هاد التحليله، سيري سمي هاد الورقه. ايوا الحمد لله. دابا غادي نرد لهم الغدا دغيا ونخليها خوتي يطيب، وغادي ان شاء الله. عييت مساكن كندير لهم لا غدا لا والو. نهار الخميس راه ما درت ليهمش الغدا كاع. ولكن تما راه نصور لكم المشاهدين، ولكن راه ممنوع تما في المريفي السبيطار المخزن، ممنوع يلقاو شي حد يصور ولا تما ملك الغير. وما عرفتش اخوتي عاوتاني ملي سولت واحد الماجوره قالت لي لا ممنوع ما تصوريش، راه ممنوع. لا صافي انا كنت باغا نصور غير راسي بلا نمشي للسبيطار والمشاهدين، كنت غنصور لكم معاه وانا مشيت حيت انا كنت ذكرت لكم واحد الفيديو راجلي غادي يفتح، ولكن اخوتي يلاه وصل الوقت. اليوم قال لك راه غادي يدخلوه لل bloc، وقلت انا غنمشي مع المشاهدين غديوات ولادي وانا غنمشي اخوتي. وسمحوا لي راه شحال هادي ما حطيت على القناه، وبغيت اخوتي هاد القناه تطلع ليا والله يحفظكم، محتاجه بها. الانسان مهما تيوقف قدام الكاميرا الا غير انا حبيت هاد الميدان، ماشي ما حبيتوش، ولكن بغيت نعاون به وليداتي ووليدات بنتي. وهادشي ما كان اخوتي. درت معاكم اخوتي هنايا، ما بقيتش فرقوا اخوتي ديال الاخر، غندير لهم شويه من هذا باش يعطيهم شويه اللون. غندير هاد الخرقوم ديال دارتي وتفتح. والله الا راه كلي ما فياش ما نصور، ولكن بغيت نشارك معكم اخوتي هذا الفيديو. غنديرهاش كامله، نديرها واحد شويه. نشحر الدجاج مزيان باش يعني هذاك غندير المعدنوس. راه المعدنوس البنات هذا قزبر ما تنديروش. صافي انا غندير شوية الماء باش ما يتحرقش ليا ديك العطريه. هانتوما المشاهدين هذيك العطريه اللي درت باش ما تحرقش. صافي غنخلي الدجاج ديالي شوية يتشربوا، يشرب غير الاقامة. صافي رمي الخضرة ونخليه يطيب. صافي هو راه ما كلاش، ما كلا ما والو. قالوا لي سال علموه، قالوا لي تحبس الماكلة البارح، قالوا لي تاكل حتى ديك 8 تكون حابس الماكلة باش الجمعة ان شاء الله تدخل لل bloc. هي اليوم الجمعة، هي اليوم البنات، اليوم ان شاء الله غادي يدخل لل bloc. عيط ليه قال لي مازال ما دخلش، قلت اش غادي ندير حيت ما غادي ياكل ما والو، بلا ما نمشي موصيه واحد المراة تمايا ما غادي ياكل ما حتى حاجة، وباقي ما فتحش، مانعي عليه دابا الماكلة. ايوا صافي اخوتي، كنت انا نطيب الغدا للدراري، المراة حتى هي مخليه لها انا مرتي الا كنهبطوه ال bloc ولا شي حاجة. قالت لي صافي، عيطت ليها قالت لي طيبي الغدا للدراري وعادي اجي، راه باقي ما دخلوهش، باقي تيديو شي ناس اخرين قبل منه. ايوا صافي اخوتي، قلت انا ندير غدايا والغد وليداتي ونخرج نمشي. هانتوما المشاهدين دابا درت خيزو كرهه، ما عرفت اخوتي واش كنت نصور ولا ما نعرف. المهم خرجت التليفون، غندير الملحة. ايوا صافي غنخليه خوتي، هذه هي نهاية الفيديو، نخليه البنت هي اللي غتقابلو وغادي نخرج دابا نمشي انايا. التليفون راه ما تنديهش حيت اخوتي راه ما بقى عندي لا عقل لا والو. ومن نهار حطيت لكم الفيديو ديال الكوزينة راه ما كاينش حطيت، والله خوتي من رغبة الظروف ديالي وهاد المشاكل ديال الراجل غادي يفتح والدراري صغار ولاد بنتي معايا، تبرزت حق الله الا تبرزت تخربقت. ايوا الحمد لله على كل حال، اللي يد وحده هو هذا. وبسلامه عليكم اخوتي، تنتلاقى معكم ان شاء الله فيديو اخر.